اه. إذا بردان أنا ثيابه، إذا مرضان أنا رأوته، وإذا اختيار أنا عكازته، إذا حفيان أنا صرمايته، لأنه سيدي وتاج راسي. أبويا بروحي يدق إحساسه، دخيل الشيخ التارس راس، يا رب تدوم علي أنفاسه، لجلنا هواي عانى وقاسه، تحمل الخاطرنا هواي وزيدنا ضيمه، ما قصر ويانا بيوم الله يديمه، هبتنا الله يخليه فوقانا خير، قضى حياتي مدعوم هده انظر سعادتنا ويوم كلش مثال، عزيزة وتساوي